السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ إن شاء الله بخير. شلون صار الأخبار؟ معكم دكتور زيد. سابقا تكلمنا عن الفيزياء والكيمياء، واليوم راح نعرف شنو الفرق بين الفيزياء والكيمياء. بالبداية قبل لا نعرف إنه الفرق بين الفيزياء والكيمياء لازم نعرف شنو هي الفيزياء وشنو هي الكيمياء، ولذلك راح أشرح لكم الفيزياء على حدة والكيمياء على حدة، وبالأخير أعطيكم رأي عن الفرق بيناتهم. ويلا خلينا نبدأ في المقطع. ورحمة الله وبركاته. شكرا إن شاء الله بخير. شلون صار الأخبار؟ معاكم دكتور زيد. اليوم عندنا شوية فيديو شاطر عن الكيمياء، بما أن من بداية ما فتحنا القناة لحد هسه ما مسوينا فيديو عن الكيمياء، فليش لا؟ يلا راح أسوي فيديو عن الكيمياء وطبعا هذا الفيديو ما بشركم، راح يصير كلش طويل وراح أتعب بالمونتاج، بس يلا خلينا قبل لا نبدأ، إذا ما مشترك بالقناة اشترك بالقناة، فعل جرس التنبيهات، ولا تضغط اللايك إذا ما توصل نهاية الفيديو، وتقيم الفيديو بنفسك. يلا خلينا نبدأ. الكيمياء حسب البعض أنه علم جديد، وحسب البعض الآخر يظن أنه علم قديم من بداية الزمان، لا أحد يعلم. ولكن حسب ما اكتشفنا عن العالم ابن الهيثم وابن ريموس عن كتبهم في علم الفلك والكيمياء أيضا، نعم، فهناك الكثير من العلماء القدامى ما بين القرن 900 إلى 1000 ميلادي يوجد لديهم الكثير من الكتب حول الكيمياء وعلم الفلك وغيرها الكثير. حسنا، علم الكيمياء الآن يقودنا إلى تتبع إلى أن أي مادة نحن نلمسها الآن لا نعلم ممن تتكون، ولكن في بداية القرن 19 أتى العالم دالتون وأعطى نموذجه للذرة. ينص النموذج على أن الذرة كرة صلبة غير قابلة للانقسام، لكل عنصر نوع معين من الذرات الخاصة به، وأن هذه الذرات ترتبط بطرق بسيطة لتكوين الذرات المركبة. من وجهة نظري، لو نروح لعلم الفلك، من وجهة نظري نرى أن الكون أغلبيته يحتوي على فضاء ومتكون من كثير من النجوم والأقمار والكواكب والمجموعات الشمسية. فإذا أردنا نتخيل الذرة مثل الكون، فإن الكون حسب تصور دالتون هي كرة موجبة دقيقة صلبة غير قابلة للانقسام، ولكل عنصر نوع معين من الذرات، يعني يقصد بها أنه الذرات تتحد حتى تكون الذرات المركبة مثل أي مادة، حتى لو كانت الكلينس على سبيل المثال. ولا أظن أن هذا المشروع صحيح، لأن الذرات عندما تكون صلبة فإنها سوف تتنثر في كل مكان، سوف تضعف المادة وتخرب بسهولة، وهذا غير صحيح لأن المادة تبقى متماسكة. وهذا ما ظهر عندما أتى العالم ثومسون في نهاية القرن 19. أعطى نموذجه حيث ينص على أن الذرة كرة موجبة الشحنة تلتصق عليها الإلكترونات السالبة الشحنة التي تعادل الشحنة الموجبة للكرة، لذا فإنها متعادلة الشحنة. أعطى ثومسون نموذجه في نهاية القرن 19 بعد اكتشافه أن الذرة تحتوي على جسيمات أصغر تحمل شحنة سالبة سميت الإلكترونات. من وجهة نظري المشروع يعني يحير صراحة، بجزء صحيح وبجزء مو صحيح. الجزء الصحيح اللي أنا فكرته وهو أنه لو نروح لعلم الفلك نشوف أنه نظرية ثومسون تشبه الشمس عندما تسحب أي شيء إليها. زين، إذا الشمس تسحب أي شيء إلها، ليش ما تدور؟ أكو أشياء تدور حولها. ولذلك لو نجي بالكيمياء، ثومسون تصور أنه الذرة هي كرة موجبة الشحنة تلتصق عليه إلكترونات تساوي الشحنة، المغزى من ذلك أنه الذرة تصير متعادلة الشحنة. فما أعتقد أنه هاي النظرية صحيحة، لأنه الذرة إذا ظلت جاذبية النواة كبيرة، ولذلك ما راح تعطي حرية للإلكترونات أن تتحرك، فما أعتقد أن الذرة تكون متوازنة بشكل صحيح. ولذلك اقترح رذرفورد نموذجه في أوائل القرن 20، حيث ينص نموذجه أن البروتونات مركزة في مساحة صغيرة في وسط الذرة سميت النواة، وأن النواة تحتوي على معظم كتلة الذرة، وأن الإلكترونات تدور حول النواة، لذا فإن أغلب حجم الذرة فراغ، وأن عدد الإلكترونات السالبة تدور بسرعة كبيرة وفي مدار مختلفة حول النواة، كما تدور كواكب حول الشمس. ولذلك سمي نموذج رذرفورد لبناء الذرة بالنموذج الكوكبي. حسنا، من وجهة نظري نموذج رذرفورد شوية أقرب إلى الواقع، ولكن السبب في فشل نموذج رذرفورد الكوكبي هو
عند حركة الإلكترون ولأن له شحنة سالبة فإنه سوف يفقد جزء من طاقته، ستبطأ حركته مما سيجعل حركته لولبية، وبالتالي يصبح غير قادر على مقاومة جذب النواة فيسقط في النواة فتنهار الذرة، وهذا غير ممكن لأن الذرات لا تنهار. ولذلك فشل نموذج رذرفورد لبناء الذرة والمسمى بنموذج رذرفورد الكوكبي. هسه واحد يسأل لماذا سمي نموذج رذرفورد بالنموذج الكوكبي؟ يعني هي مو واضحة، لأن الإلكترونات تدور حول النواة كما تدور الكواكب حول الشمس، لذلك سمي نموذج رذرفورد بالنموذج الكوكبي. هسه خلينا ننتقل إلى العالم بور. اقترح العالم بور أن الإلكترونات تدور حول النواة في مستويات تكون لها قيم طاقة محددة وأنصاف قطار محددة، ولكل عنصر رقم يميزه ويصف طاقته بالتفصيل يسمى بعدد الكم الرئيسي، وتزداد طاقة المستوى بزيادة البعد عن النواة، ويمكن الإلكترون أن ينتقل بين مستويات الطاقة هذا عند اكتسابه أو فقدانه للطاقة. أخذوا نفس شوية قبل لا نكمل. طيب هسه احنا عرفنا انه بور يقصد انه الالكترونات تدور حول النواة في مستويات تكون لها قيم طاقة محددة وأنصاف أقطار محددة، ومثل ما قلنا مستوى الطاقة الرئيسي الأعلى هو المستوى الطاقة الرئيسي الأكثر قوة. فإذا هسه سألناكم سؤال يا هو المستوى الطاقة الرئيسي الأقوى، فأكيد راح تقولوا لي هو المستوى الطاقة الرئيسي الرابع، يعني هو الواحد والاثنين والثلاثة والأربعة. يا هو أعلى واحد هو الأربعة، فإذا أنه هو الأكثر طاقة. بعد سنوات قليلة من نظرية بور أتت نظرية الكم والتنص على احتمال وجود الإلكترون في حيز محدد في الفضاء المحيط بالنواة، سمي الأوربيتالات، وليس في مستويات محددة الأبعاد كما أوضح بور. طيب خلي أشرح لكم شوي. احنا ممكن انه العالم بور اتصور انه الالكترونات تدور حول النواة في مستويات محددة. بعد ورا سنوات طلعت نظرية الكم تنص على انه الالكترونات تدور حول النواة ليست في مستويات بل حيز محدد في الفراغ المحيط بالنواة يحتمل وجود الالكترون فيه، سمي الأوربيتال. طيب خلينا نعرف شنو معنى الأوربيتال. حيز محدد في الفضاء المحيط بالنواة يوجد فيها إلكترون أو إلكترونين، والأوربيتالات الذرية أحجام وأشكال مختلفة، وسميت الأوربيتالات سابقا الأغلفة الإلكترونية، ويمكن وصفها بأن السحابة الإلكترونية المحيطة بالنواة. والسحابة الإلكترونية حيز من الفراغ المحيط بالنواة يحتمل وجود الإلكترون فيه. راح نعدد بعض فرضيات النظرية الحديثة. أولا تتكون الذرة من نواة تحيط بها إلكترونات ذوات مستويات مختلفة من الطاقة. ثانيا تدور الإلكترونات حول النواة على مسافات بعيدة عنها نسبة لحجم الذرة في مستويات الطاقة، ويعبر عن هذه المستويات بأعداد تدعى أعداد الكم الرئيسية، وهي عبارة عن أعداد صحيحة موجبة يرمز لها بالحرف N. ثالثا إضافة إلى أن النواة توجد في مركز الذرة وتتضمن البروتونات والنيوترونات. اوكي هذا كان كل شيء اليوم عن الكيمياء ونظرية الكم. ارجو ان لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. هذا علي يسرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا ان شاء الله بخير، ان شاء الله صحة الاخبار. معكم دكتور زيد. الفيديو الماضي سويت لي فيديو عن الكيمياء، طبعا هو هذا كان اول فيديو عن الكيمياء، واليوم راح اسوي لنا فيديو عن الفيزياء. طبعا راح نشرح ببعض القوانين ومن ضمنها قانون اوم والكهربائية الساكنة. واذا كنت ما مشترك بالقناة اشترك بالقناة ولا تتغزل لك اذا ما توصل نهاية الفيديو تقيم الفيديو بنفسك. ويلا خلينا نبدأ. يعني انا ادري انه الفيديو راح يصير طويل بالمونتاج، يسلك. قبل 25 قرنا لاحظ قدماء اليونان أنه عند درك مادة الكهرب التي تسمى إلكترون بقطعة الصوف، فإن الكهرب سيمتلك قابلية جذب الأجسام الصغيرة مثل قصاصات الورق وقطع القش، ومن هذه الظاهرة جاءت كلمة الكهرباء المشتقة من كلمة إلكترون. حسنا لو نجي نعرف شنو معنى الكهربائية الساكنة، وهي عملية تكون شحنات الكهربائية على الجسم معزول نتيجة انتقال الإلكترونات منه أو إليه. حسنا هذه هي الكهربائية الساكنة. وطرق شحن الأجسام الكهربائية الساكنة هي ثلاثة. أولا طريقة الدلك، ثانيا طريقة التماس، ثالثا طريقة الحث. طريقة الدلك أو الاحتكاك، وهذه الطريقة مناسبة جدا لشحن المواد العازلة. فهذا الدلك قضيب زجاجي بقطعة من حرير، فإن كل منهما سيكتسب شحنة، ويقال أنه مشحون ما يشير إلى قابلية الإلكترونات انتقال المادة إلى أخرى. وتختلف المواد في قابلية تمسكها بالإلكترونات أو سهولة فقدها وحسب نوعية المادة. يمكن توزيع المواد متسلسلة حسب قابلية اكتسابها وفقدانها للإلكترونات. ثانيا طريقة التماس أو التوصيل، وتكون مناسبة جدا لشحن المعادن والمواصلات الأخرى، حيث تتم بملامسة جسم مشحون بشحنة مع جسم آخر يراد شحنه، فينشأ الجسم بشحنة مشابهة لشحنة الجسم الشاحن. ثالثا الشحن بالحث أو التأثير أو التقريب، وتكون مناسبة بشحن المعادن والمواصلات الأخرى، حيث يتم الشحن فيها بتقريب جسمين من بعض دون تماسهما.
عددنا لكم قبل قليل طرق شحن الأجسام الكهربائية الساكنة، وهسه خلينا نعرف شنو معنى الشحنة المقيدة. وهي الشحنة المقيدة في حركتها والتي لا يمكنها الانتقال والحركة، موجودة في الجسم المشحون والقريبة من الجسم الشاحن والمخالفة لها بالإشارة، وتتم بطريقة الحث فقط. ما هو الكشاف الكهربائي؟ الكشاف الكهربائي هو جهاز يستعمل في التجارب الكهربائية الساكنة. يعني إذا أردت تعرف إنه هذا الجسم اللي أنت قدامك بشحنة أم لا، وهالشحنة موجبة أم سالبة، فالكشاف الكهربائي هو شغله أن يعرفك على شحنة هذا الجسم. وسوف نتعرف مما يتكون الكشاف الكهربائي. الكشاف الكهربائي أشكال مختلفة، ويتكون من: أولا ساق مصنوعة من المعدن، ثانيا قرص معدني وكرة معدنية تتصل بالطرف العلوي الساق، ثالثا قطع رقيقتان من الألمنيوم تتصلان بالطرف السفلي الساق وتعلق منتصفة على محور في نهاية الساق لتكون طريقة الحركة. رابعا صندوق ذي واجهة زجاجية ويصنع من الزجاج أو المعدن أو الخشب. خامسا ويعزل الساق والورقتان عن الصندوق بسداد من الفنين أو المطاط. ما هي الفائدة العملية لاستعمالات الكشاف الكهربائي؟ أولا الكشف عن وجود شحنة في جسم ما، ثانيا معرفة نوع الشحنة على الجسم المعزول. خلينا نعرف شنو قانون كولوم، وهو قانون ينص على أن بما أن الشحنات الكهربائية المتشابهة تتنافر والمختلفة تتجاذب، هذا يعني وجود قوة متبادلة بين الشحنات. لقد وجد العالم كولوم أن القوة الكهربائية المتبادلة بين شحنتين كهربائيتين نقطتين ساكنتين تتناسب طرديا مع حاصل ضرب مقداريهما، وعكسيا مع مربع البعد بينهما. اوكي، مثل ما جاي تشوفون استونا حكينا عن قانون كولوم والشحنات الكهربائية. طبعا هذا شرح مبسط عن علم الفيزياء. ما قدرت اتطرق الى قانون اوم لان قانون اوم صعب شوية وبيه وايد تفسيرات، فحكيت شوي عن قانون كولوم وبعض التفسيرات. طبعا اذا انت ما مشترك بالقناة اشترك بالقناة وفعل جرس التنبيهات نشوفكم المقطع الجاي. طبعا هذا علي. اوكي، مثل ما شفتوا الفيزياء علم واحد والكيمياء علم واحد، وكل علم له خواص. يعني انت جاي تقولي انه شنو الفرق بين فيزياء وكيمياء، انت مثل ما جاي تقولي شنو الفرق بين علم الفلك والفيزياء الفلكية. ماكو فرق، كل واحد له علم خاص بيه، كل علم له خصائص هواي وكل علم ثاني له خصائص هواي. فأنا شرحت لكم هسه الكيمياء والفيزياء شرح مبسط وسهل وواضح. المطلوب انك تفعل جرس التنبيهات، تضغط اللايك اذا عجبك الفيديو، اذا ما عجبك لا تضغط لايك، ما يفرق عندي. شكرا على المشاهدة، شكرا المقطع الجاي، مع السلامة.